اي حاجه هنا بكام؟ 65. 65. هما فين يا حبايبي؟ اي حريم هنا ب 65. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بصور لكم فرشه في شارع الرواعي ب 65 جنيه يا بنات. زي ما انتم شايفين كده تشكيله كبيره جدا من الشوزات، هتلاقي المستعد وهتلاقي الكلاب. اي حاجه من هنا زي ما قلت لكم كده ب 65 جنيه زي ما سمعتوا معايا البياع. اي حاجه من هنا 65 جنيه. بصراحه كانت الفرشه جميله جدا، كان فيها تشكيله كبيره من الشوزات اللي شكلها حلو قوي، وفعلا بواقي محلات عباس العقاد ومدينه نصر. بصوا بقى الحاجات اللي انا هوريها لكم دي حلوه. بصوا عجبني قوي البتاع الاسود ده، حلو قوي يعني، شكله حلو وتقفيلته كمان حلوه قوي قوي. بصوا اللي بكعب ده كمان خطير. الشوزات طبعا انتوا عارفين الاسعار بتبقى اغلى من كده، فالشوزات دي موجوده عنده مجموعه كبيره من الشوزات المفتوح والمقفول قدام المعادن الحديثة. انا دلوقتي كده يا بنات بشرح لكم ازاي توصلوا لشارع الرواعي. انا كده بوصف لكم العنوان. انا نزلت من محطة العتبة ومشيت ناحية شارع جراش العتبة، خرجت منه على ميدان العتبة كده، سألت فين سنترال العتبة يعني 100,000 حد هيدلوك، او الباب اللي خلف الموسى النووي. هتلاقي نفسك في شارع الرواعي، ده الشارع اللي جنبه على طول. تمام. هنا بقى كنت لاقيه الكوتشيات دي ب130 جنيه، كوتشيات رجالي وحريمي واطفالي. هوريه لكم دلوقتي. صورت لكم الاول الرجالي لانه كان كتير. بصوا اهو مول صدناوي، وحاولت برضو ان انا اجيب لكم اللقطه كده، وعنوان مميز للعلامات مميزه للعنوان عشان تبقوا عارفين. هنا كمان لقيت بس الكوتشيات اللي هي الماركات بتاعت الشرابات دي بتعجبني قوي قوي. في نفس الفرشه هتلاقوا هنا بقى الكوتشيات دي برضو رجالي وحريمي واطفالي زي ما قلت لكم. لفيت بس كده عشان اوريكم. ببصوا الحريمي اهو ب130 جنيه. بصوا ده كمان. بس هنا كان عيب الفرشه هنا ان ما كانش فيه منها مقاسات، المقاسات كلها كانت مسحوبه من عنده. فانت بقى وحظك كده ممكن تلاقي الكوتشي اللي عجبك مقاسك او لا، او لو لا فخلاص بقى يعني استعوذي ربنا بقى ايه يعني، شوفي بقى مكان تاني او فرشه تانية في العتبة. بصوا هنا يا بنات الكوتشات، كل الكوتشات والسنيكرز البيضة موجودة عنده. بس طبعا زي ما قلت لكم مشكلته هنا في المقاسات كلها مسحوبة. هنا بقى كمان الصنادل دي الاطفالي كانت حلوة قوي. هنا كانت ب85 جنيه. زي ما قلت لكم بقى كان يعني الاسعار كانت اغلى من الطبيعي، عشان انتوا عارفين طبعا عشان العيد والموسم وكده. هنا اهو كل الالوان موجودة، هتلاقوا ما منها الاحمر والبينك والجراي والفضي، وهتلاقوا منها كمان مقاسات. بصوا كمان ده شكله حلو قوي قوي، وفي كده لولي وحاجات حلوة قوي. بصوا هنا كمان الفرو ده حلو جدا. وهنا كمان كان فيه بصراحة منه الاستراس، وكان فيه منه السادة خالص. ده كان فيه منه المصري. هوريكم بقى دلوقتي الفرشة المستوردة منه. هو قاسمها كده نصين، المستورد منه ب150 والمصري ب85. الحاجات اللي انا بوريها لكم دي ب85. تعالوا بقى اللي هو الفرشه المستورد، الحاجات دي ب150. طبعا فرق ان هو الحاجه طبعا ساده، حاجات ارق، تقفيله احلى، باينه قوي يعني حتى في التصوير باينه. بصوا الحاجات دي برضو كانت ب150. دي فعلا بواقي محلات يا بنات، فعلا الاستوكات يعني الحاجات فعلا المستورده اللي جايه لنا من بره، مش حاجات مصري خالص، مش صنع محلي. بصوا الحاجات دي كمان كان شكلها حلو خالص. بصوا ده حلو جدا، حتى التقفيله بتاعته تحفه. وده الحاجات دي 150. مشيت شويه بقى وصورت الفرشه دي. كانت الفرشه دي حلوه جدا ب85 جنيه. كان في تشكيله كبيره بقى منها قطيفة على شوزات صيفي على صبغات كده زي اللي انا وريتها لكم كده. برضو عملت لكم جولة كده في الفرشة دي عشان تبقوا عارفين شارع الرواية دلوقتي شكله عامل ازاي والاسعار كمان. بصوا دي خطيرة، دي عجبتني قوي، دي اكتر حاجة عجبتني اصلا. القطيفة دي حلوة وبكعب كده وتحفة. بصوا الحاجات دي ب85 جنيه يا بلاش يعني. التصفيات في الشتوي بصراحة والبوتات في العتبة حاجة كده واو.
حاجه كده ما تتفوتش. بصوا الصنادل دي كمان كانت خطيره، عجبني قوي لون الكشمير ده. زي ما انتوا عارفين لون الكشمير طالع موضه، والبيبي بلو واللافندر كل ده طالع موضه. بصوا ده كمان حلو قوي، الصابون ده كان شكله حلو جدا، احلى صابون بصراحه شفته. بصوا ده كمان خطير، وده كمان الكعب بتاعه حلو قوي قوي، ولونه بينكي كده وفي كحل تحفه. هنا كمان لقيت بقى الصباغات دي والشباشب دي ب35 جنيه اي حاجه من هنا. وكان في بقى تشكيله كبيره من المقفول ومن المفتوح وخطيره يعني، وكان في منها الوان كتيره جدا. واكتر حاجه عجبتني منهم اللي هي السيلفر والجولد. هنا بقى كانت الفرشه دي كنت بصورها لكم، بس لقيتها غاليه قوي، لقيت اي حاجه من هنا ب200 جنيه، فما كملتش تصوير، اتقفلت بصراحه. وكملت لكم في الشوزات تاني، وجبت لكم تاني فرشه حلوه تانية للشنط خطيره. هوريكم برضو هي الراجل ده واقف فين وحاجته حلوه ازاي. بصوا هنا بقى كنت بصور لكم الصبغات الطبيه دي، ما كانش ينفع ان انا افوتها من حلاوتها بصراحه. في حاجات ساده وفي حاجات بورد، وفيها كل الموديلات، يعني كل الستايلات اللي انت يعني عايزاها هتلاقيها. بتحبي الحاجات اللي فيها ورد هتلاقي، اللي بتحبي الحاجات اللي فيها كده ابزيمه هتلاقي، بتحبي الحاجات الساده خالص الرقيقه هتلاقي برضو فيها. عجبني قوي اللون البني ده، وحتى الكعب بتاعه مريح كده وشكله حلو. حاجات دي طبيه، وده كان ب85 جنيه. هنا بقى الكوتشيهات دي ب95 جنيه. في منه بقى كام موديل كده حلوين، وفي منه كمان ماركة ميجو هتلاقيها برضو في نص الحاجات كده. وبصوا ده كمان كان شكله حلو كده، وفي ستراس كده من قدام. انا مش عارفه ايه حكايه الاستراس في العتبه، ممكن عشان العيد وموسم وكده يعني. انا بتحسها ممكن تكون موضه طالعه للاطفال ان كله كده باستراس. وحتى الصنادل اللي انا وريتها لكم برضو كان فيها ستراس كده، وكان فيها الوان جامده قوي. هندي بصوا بقى هنا كان كل حاجه وسعرها. الصودا دي كانت ب200، والبيج دي كانت ب220 جنيه، وشايفين طبعا الجلد خطير. والسيلفر دي كمان كانت حلوة جدا ب220 جنيه برضو. وبصوا دي كانت ب230، دي نمبر 1 يعني، دي حاجات اصلية يا بنات، مش يعني الشغل ده شغل هاي كوبي. بصوا الصودا دي كمان حلوة جدا، نفس اللي هي الجملي. والباك دي اللي هي البترولي دي كانت ب180. هنا بقى انا اهو بوريكم مول صدناوي، انا واقفه قدام جنبه. كان هنا بقى الكوتشات الحريمي دي، اي كوتشي من هنا حريمي ب85 جنيه، بس طبعا مقاسات انتي ونسيبك بقى. بتقولي انا عايزه مقاس مثلا 41 بتاع البنات بتاع الأم بتاع الأم بتاع الاسم، واحنا انتي ونسيبك مش في مقاسات اصلا منه. فهو بيدورلك على مقاسك بيطلعلك بأي لون، مش شرط اللون. طبعا كل حاجة وليها عيبة. هو طبعا سعره حلو على الأساسي، بس هو بعيد مفيش منه أساسي، اللون مفيش منه أساسي. هنا بقى الشوزات دي كانت أي شوزة من دول ب95. الشغل الحريمي ده كان حلو جدا، كان المقاسات حلوة، وفي تشكيلة كبيرة من الأحجام الصوفي دي، كانت المقاسات حلوة جدا. 41 400 عارفة لأ بصراحة الفرشة دي شايفين 43 بقلبها كده عشان اوريها لكم واوريكم. الدنيا كانت زحمه جدا، كان الشبكه كتير. لكن خلي بالكم انتوا نازلين البسوا شنط كروس او شنط بيت، وهنا تلبسوا محفظه وتليفون كمان، عشان بس ما يحصلش اي حاجه كده الشارع بيبقى زحمه جدا رايح وجاي، والناس بتطلب حاجه يعني. لو حابة انك تنزلي قبل الفطور يبقى احسن بكتير من الدوشة اللي بعد الفطور. هنا بقى الكوتشيات دي كانت حلوة خالص، عجبتني. اي كوتشي من هنا ب95 جنيه. لو بتحبوا الكوتشيات البيضة دي موجودة عند محمد. هنا ده كده كان جنب 3 فرشات من باب 5.5 جنيه، قدام المعادن العربي الحديث، قدام فرشة الصياد، جنب الفرشة اللي هي ب65 جنيه اللي انا وريتها. بينزل شغلي كل يوم جمعة ويوم الاثنين كمان. يوم الاثنين ده اول بداية الشغل. هنا بقى كنت بصور لكم اللي هو الفرشة اللي ب65 جنيه، كنت بوريكم هي فين بالظبط.
قدام المعادن العربي الحديثة قدام كشف الصغير وفيها حاجات 65 جنيه. تشكيلة كبيرة بقى من حاجات الهيلز والحاجات الكلات والحريمي اللي موجود عندي بصراحة تحفة زي ما شايفين 65 جنيه بس. يبقى اللي عجبني أوي الشوزة دي سادة كده حلوة ورقيقة خالص. يا رب تكون الجولة عجبتكم، ما تنسونيش في اللايك واشتراك في القناة. باي باي.